انا حيت ندير عجينه في البانيو، انت اصلا غديريها شويه. علاش عندي المسمن؟ صافي. واي، ركزي معايا. بغيت زعما المسمن اللي عندنا نعمروه ونوضو طايبين. عندي العسل. لا علاش؟ ياك غنديرو حنايا بسيطلات مالحين. اويلي، انا حلوين قصباويه، كنا كلشي مالح. بغيت هذيك ديال الدجاج، ويلي، اللي فيها اللوز وداك الشيء. واش معقول؟ لا والله القاسم، انا ما كناكلش مالح. وانت قلتي لك المالح، ردوهم دابا حلوين. شنو مالح؟ كناكلش مالح، كناكل الحلو ديال الدجاج. اويلي، انا ولكن غندير لها هاد الصوجه اللي خديتها. لا حيديها، اصلا انا ما عنديش مع الصوجه. اصلا الصوجه كدوخ، انا ما عرفتش اش كدير. قال لك الصوجه كدير هذا الدورة الدمويه. لا كثيرة، نديرهم دابا مالح، نديرهم حلوين. نديرهم حلوين، ما عرفتش كيديروا فوقهم القرفه. ما عندي لا قرفه لا والو. شوف، نديرهم هكاك معرين، ما نزوقهم ما والو. دابا هكاك. معاك هادو. علاش حنا قلنا لك مالحين؟ حيت غنديرو فيهم الفرماج، ياك حنا قلنا غناخذوا الفرماج. لا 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 لا، قصباويه. عرفتي ديك البسطيله ديال الحوت اللي بالبرميسيان اللي كتجيب الفرماج؟ انا ما كناكلش الحوت، هذيك ديال الحوت والله ما كندوقها ديال وحنا الدجاج. ما غنديروهمش حوت، غنديروهم صدر ديال الدجاج. انا بغيتها حلوه، ديك القرفه وداك المذاق زوين كتكون. عندك اللوز؟ ها هو عندي اللوز. عندك العسل، عندك القرفه، عندك كلشي. عندي العسل، عندي القرفه عواد. يلا نعجنو بعدا العجينة وديك نفكروا واش حلوين ولا مالح. يلا زيد، خدي المدافع، خدي العجينه، خدي زلافه، زلافه ديال الطحين. انت خدي هاد الزلافه مع امرات. ما ندير الماء هنا يسخن، يسخن ياك؟ ما عندكش الماء سخون في الروبيني؟ كندير وحده ديال البيض ديال القراعي، ما كنديرش الروبيني، ما كنطيبوش به. وعاد تعجني. او العجينة راه غادا ناكلها ماكله. وديريها تسخن. ما عندكش مقراج؟ ما عنديش مقراج. يلا نقصي، ديري في هذاك. شوفي اش عندي انا، الدار كلها عندي فانيديه. جاك زوين داك الشيخ. انا لابسه الفانيدي، شوف. انا البانيو، ها انتي لابسه الفانيدي. ودي ديري زلافه ديال الطحين وديري شوية الملحة فوق منها. انا فين؟ لا زيد زيد، نسخن الماء القصباويه. هذا ماشي مشكل، ماشي مشكل، دغيا يسخن. دغيا دغيا، عندي البوطه دغيا. دغيا يسخن، ماشي مشكل. وي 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 وي. غير شوية عليك. ترى راني شعلت البوطه ودايره هذه ميكا، بانيو ديال ميكا حاطه فوقها، عاد شعلت. يا ربي، شحال ديال الدقيق غادا ندير؟ ديري، نشوف فين هي الزلافه ديالك. سيماء، صيفطي عافاك جولة باش ما يبقاوش يصيفطوا، ولا أنا ما عرفتش نسد الدعوات. انا سيري لا باش. هذيك صافي بركة، هذيك عام. هادي ما هذيك بركة، هذيك بركة. وما كنتي شحال غديري؟ لا، خاصني نعمر البانيو، هادي بان ليا قليل هاد الشيء. هذيك لا، هذيك غديري واحد 3 ولا 4، شحال باغا انتيا؟ اويلي، 3 ولا 4. انا انت باغا بزاف. واش صغيورين ولا متوسطين؟ غنديرهم صغيورين. ايوا صافي، يلا زلافه كاع. يخرجوا. واش ندير هذيك الزلافه؟ انت شحال باغا من وحده؟ صافي ماشي مشكل. يلا ديري زلافه ونص. عندي في الفريغو اصلا، عندي البسطيله مجمده في الفريغو. ايوا صافي، ديري غير هذيك راه تخرج لك 4، فهمتي؟ صافي، انا درت غير زلافه. راه تخرج. انا درت، شوفي، درت طبيسيل، درت انا زلافه. زلافه وشي حاجه. شوفي انا زلاف شحال عطاتني شويه. زيدي شويه، زيدي واحد الكبيشه بيدك، زيدي واحد الكبيشه بيدك. غنشوف. قويت، بلاتي نقص شويه ولا خليه، انا عيني كثير كبيره. شوف هذاك واش تسخن. دابا المشكله الكاميرا خصني نحطها في شي بلاصه باش نبان انا. كحزي الكاميرا ولا شوفي تحطها في شي بلاصه ولا في شي طابله ولا ما عندكش شي طابله ديال salle à manger ولا شي حاجه خدمي عليها باش نين تجلسي، باش ما تمحنيش، ما يضركش ظهرك، حيت الا بقيتي واقفه غيضرك ظهرك يا شيماء. اشنو غادي نحتاج؟ غير العجينه، اشنو نحتاج ليها؟ العجينه غادي نعجنوها ياك، نحطوها، نديرو غير الملحه، غير الملحه. صافي، غير الملحه. غير الملحه صافي، غادي تحطيها الطاوع راسها. صبري يسخن ليا غير الماء نخرج برا الصالون. صافي، الى سخن الماء صافي بركه، ماشي بزاف، غير دافي. صافي، ها هو دفن. صافي، غير دافي، ولكن ديري بشي طاوه باش يكفيك. صافي، برافو عليك. صافي نيت باش تبركي باش ما يضركش ظهرك الشيماء، تبقاي واقفه غيضرك ظهرك اختي. وانتي سربي راه غنتسحر وحنا راه ما بقيناش غنتعشاو. اسكتي، حنا راه عندنا ثلاثه دابا، ثلاثه. وانا عندك ثلاثه، يلاه توجدي مع خمسه، سيري نبدا غير باش نسربيو، يلا. هذه ماشي مشكل، انا ما عندنا فين، ما عندنا لاش. قال عسيدي شتي يزيد. خويا شويه بشويه شيماء، ها انت شوفي اللي كغندير. انت اصلا déjà عجنتي البطبوط، ما تجريش العجينه. صافي واخا. العجينه ما خصهاش تجي جاريه، جمعيها، حاولي تجمعيها بيدك بحال هكا. قولي ولا فزكت الدنيا ما فيها. عا بشويه عليك، عا بشويه عليك. عندنا 3 ديال الصباح دابا. يا اختي، انتوما كتفطروا مع الجوج. كنفطروا مع الجوج ديال النهار ديال المغرب، ولكن ودينا لي كنيبه كتفطروا مع الجوج نتوما. نتوما 10:30 عندنا ديال الليل، على باش كتفطروا؟ ويلي، حنا راه كنفطروا مع 6:30، مع حنا كتكون عندنا 10، 10:30. دبي خويا العزيز، حيدو حيدو خويا. اهلين دبي، اهلين، كيفك؟ دبي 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 دبي. امين. جيتي معاه، جيت القصباوية، قصباوية. شوفي واش نزيد ليها الماء. ها زيدي بشويه بشويه، ها بشويه بشويه، هي ما تكثريش الماء باش ما تجيكش جاري. انا مركزه معاك، زيد. راه صافي. جمعيها بحال عجينه الخبز، شي عجينه الخبز جمعيها بحال عجينه الخبز، عرفتي دابا؟ هي ما تكثريش الماء، ما تكثريش الماء باش ما بحال عجينه الخبز. المواقع. هي ما تكثريش الماء باش ما تجيكش جاريه، باش تطاوع. اسكت، راني كثرت لها الماء، شاب طامع. ويلي، جمعي جمعي الجنابه، ويلي حي، قلنا لك تزعب شويه الماء. بيني ما تميقيش، راني ما كنعرفش العجين، بيني راني حادقه ويلي. هاكا مزيان، برافو عليك، هكاك هكاك هكاك، هي هذيك، هي سرعتيها. وي سكت، ما عرفتش هاد الشيء، وقيلا خصني نزيد الدقيق. لا حنا بقينا نزيدو في الماء والدقيق، غنباتو هنا جاي ما تلقي راسك. قلت لك نديرو غير الفلو، انت اللي قلت لي نديرو البسطيله، بغينا نمشي في بسطيله. اي عندي واحد الطريقه ديال واحد الفلو شيماء، الا وريتولك غتولي مدمنه عليه. ديال اللوز. ويلي ويلي ويلي، ديال هيرنيس، ديال بشكيطو. اويلي راه شاريه، هو اللي باغا ندير. نديروه دابا. نديروه؟ اي والله. عندي الحليب 3 ايام باش حاله في الثلاجه غادي يخسر. يلا. نديرو. إيه. عرفتي ديال هيرنيت كي كيجي ودرتي الملحة. كثرت الملحة غاس كنتي غادا تجي مالحة بلا ما نديرو لها ديك الصوجه. ويلي دخلت عليك والله. ويلي. طاطا زكية الغزالة ديالي، الله يحفظك ليا طاطا زكية. السباويه عندي انا ما دايراهاش جارية. سيري زيدي هاد الطحين. نزيدها. جيبي ديك الزلافه حداك ديال الطحين ورشي، بقاي ترشي تتجمعي. اجي علاش ما نجبدهاش؟ خاصها تجمع بحال هكا. انا ديالك تجمعات، انا ديالي كاع ما تجمعات. ودي دي البانيو جمعي، دي البانيو جمعيها وجي دلكيه. لا قالوا لي بلاش. لا لا ما خاصهاش تجي جارية شيماء. لا جات جارية les enfants. إيه، سيري سيري زيدي، سيري زيدي زيدي النيت باش تحيد هذيك الملوحيه. عرفتي هاد البنات الا جات جارية راه ما غاديش تقاد ليها في من تبغي تعمر الحشوه. عرفتي جارية راه غادي تطاوي عليها بزاف. دخلوا شوفوا البسطيلات اللي حاطاهم انا والصبحه كي دايرين، راني حاطاهم، دخلوا شوفوهم كي جاو عامرين بحال ديال الحوت، جاو واعرين كيقرمتو. اشنو هو؟ ونسيت لا انا déjà متصيباه. وكرتي يدك، مسحي يدك بحال هكا بالطحين، مسحي يدك بحال هكا بالطحين باش العجينة ما تلصقش لك. لا تمحي الخاتم. طيب عيب شوية عليك، عيب شوية عليك. بحال عمرني عجنت انا في الابتدائي كنت كنعجن. وراها شفت بطبوطك طلع زوين، درتي بالقلوبه يا اختي. بغيت نقول القلوب. ايوا باش حشيتي ربي، باش حشيتيهم. وحشية ليا راني حشيتهم بالدجاج. والله الا حشيتيهم بالحشو اللي تحشات لينا فيه. الدجاج والبصله ونسيت الفلفله كاع ما فكروني فيها. السباويه صافي نحيد دقيق جاتني تجمعت هاد. صافي ولكن دلكيها باش غدلكيها. خاصني نسوس هادشي الدقيق. سيري ال potager، عندك ال potager؟ ال potager يلا دايرة فيه الشبكة ديال الماعن هاز. لا شي قنيته بحال هكايا، بحال اللي دايرة انا راه كنعجن بك من الجليجه. صبري انا نجيب واحد اللعيبة ونجي انا. صافي باش تلكيها راه حيت مازال غترخفيها بيدك، غتزيديها شوية الماء تبقاي غاده غاده غاده. هاي شيماء غسلي يدك، غسلي يدك باش ما تلصقش لك بيدك. شيماء بقلب orange، دخلوا تشاركوا معاها بقلب orange باش تحضروا لها غدا المسابقة ولو غير بالتكبيسات ديالها. الله يحفظك. شكرا اصدقاء، غدا راه عندنا الجولة ديال رمضان ان شاء الله. ما قلتيش ليا كملت المليون. مبروك عليك والله تسهلي كل الخير يا ربي. حبيبه ديالي وصلني ال message ديالك. الواتساب قلت لها مبروك. قالتها لي الحبيبة. طريقة ما تضحكوش عليا. هاكا برافو عليك. ما حتى شي حاجة اختي. عسيري عسيري عسيرك غاده. لا لسان لا هضره لا قرايه لا خيال. لقد راح الدجاج، راح الدجاج وراحت مسؤوليتي من الدجاج. الله يسامحك. اشنو اللي طاح؟ الطرف الاخر، اين الطرف؟ اويلي كنت حاطه 3 طروف بقاو عجوج. واش فيها الطرف؟ انا غادا نديرها طرف واحد، عديها واحد. اويلي اش غديري؟ تعديري 3. سكتتي قالت طاح الدجاج، لقد طاح الدجاج. بس باوية هو كندلك انا. ويلي علاه كندلك وتخبطي والديا. سكتي، خاصني نوقف انا، لازم خصني الاكسجين. وقفي وخبطي، شديها بحال هكا خبطي. تخيلي شي واحد كتخبطيه في حياتك، تخيلي شي وحده، تخيلي تخيلي تخيلي. انا راه العجينة علاش كتجيني مدلوكه وكيقولوا لي تبارك الله على بطبوطك، كنتخيل انا الكفارة بالله في حياتي كيطلع لي البطبوط على مزينات. صافي بصح تخيلي. والله العظيم علاش انا هاد العام الشباكيه جاتني زوينة وكاع الكفارة دوزتهم في هاد العواشر. مزيان، تخيلي. وجاتني الشباكيه شيشة وزينه، خبطتها واحد الخبيط واحد الدليك، ما نعاودش لك ندلك ونقول ما دلك. صافي وقيلا الدلكات. ويلي على واقيلا دلكت. خاصك تبقاي تدلكي. ودلك باش تطاوع تحت من يدك باش كتجي زوينة، باش راه شوية ماشي بزاف. خاصك ماكينة شيماء، شري ماكينة. واش ماكينة عديتها مقراش، قال لي ماكينة. لا خذها خذها ماكينة العجانه تنافعك بحال هكا. انا عندي، ولكن الا ما خبطتش العجينة بيدي ما كنرتاح. انا كناكل الروز ما كناكلش الخبز. فاش كناكل الخبز؟ لا تنفعك بحال هكا في الفطائر. الفطائر 2 دراهم كنشري الفطائر. الخبز كنشري الخبز. غادي نسمعك يقول ما حادقاش انت يا راه حدق مني. زيدي. يلا زيدي. نزيد الماء؟ تا الطاوع تحت من يدك، راهي كتبقى غادا وكتشرب غادا وكتشرب حتى كتقصح. واجي نزيدها شوية ميها. زيدها شوية، عا شوية، عا رشه شيماء، رشه. اوين. غير شيشة، غير شي ماشي صينية. صافي. ها هي غادي تطاوع، راه غتبقى غادا ترخب ترخب تطاوع. عاوتاني كتجي، عاوتاني الشيماء غتولي تعجبك. شناهي؟ هادي الا ما تقولي لي نعاودو، درتها مع دنيا اللي في اسبانيا وقالت لي اجي نعاودوها، عجبتها. صايبت انا ناكل اليوم. صايبت 6 ودارتها في الفريغو، ولات كتجبد. لا لا ما عنديش انا هذاك الفريق، ولا تلج jamais يسخنهم. عرفتي صايبات 6 كل مرة كتجبد تسخن، عجبوها. لا ما نسخنش انا، نهرمهم اليوم. اش دانا غدا اختي؟ غدا نسام في الفريغو. انا عندي البغرير المسمن كلشي عندي في الفريغو. اللهم تكون الحاجة سخونة كتكون زوينة. هما غادي يعجبك الشيماء والله. عرفتي انا شو وقع ليا مع هاد البسطيله، شريت الورقة. دابا هاد العجينة يا شيماء لعبي جولة. واش هاد العجينة نديروها دابا مسمن؟ هانتي غتشوفي اش غنديرو. عرفتي انا شو وقع ليا؟ شريت الورقة البسطيله ومن جيت نخدم فيها اش يا اش خويا العزيز، احلى تحية لخويا اش. شريت الورقة ومن جيت نخدم بها في الليل البسطيله وهي تقطع كاملة. عرفتي شيماء كي ولات تفرتت بحال الزرع. خويا العزيز. ايوا انا حتى شيماء، ايوا ودنيا مع خداتها اسبانيونيه، الورقة اسبانيونيه عندهم زوينة كتقطع. انا نوض نعجن هي تصدق ليا شيماء احسن من ديال دنيا. مقرمله كتعرفي شنو تقرمي البسطيله بسطيله. صافي. اش خويا العزيز لهلا يخطيك عليا اش. فوقاش الجولة ديال شيماء؟ غدا ان شاء الله، غدا مع 3 مع هاد الوقيته. البنات اللي ما ابونيش مع شيماء تابونا مع شيماء، ما مشاركش في قلب اورنج يشارك باش تحضروا الجولة ديالها. يدي ضروني انا راه فيتها مهرسه. يلا ديري يلا جبري يدك. ريفيه واحلى ريفيه، ها هي الطاوعه شتيها. المشكلة عندي هاد القلع ديال هذوك بحال اللي شوفوا من دوك اشنو بانت لك ترخبت شيماء؟ تصق بانت لي رطاب، انا رطابيت وقلبي رطاب وهي ما ترطابش. هي ترطاب. يلا صافي لا صابت جمعيها بزويته وحطيها بشي حطيها. حطيها بشي ميكا ولا بشي بلاستيكه، الا رطابت مزيان. احلى القصباويه افلاطون خويا العزيز، ديريها دهنيها بزويته وحطيها في بلاستيكه، ديرها بشي خنشه ولا شي بلاستيكه باش تطاوع، باش تكمل الدليك ديالها. ها هي في ميكا وفي بلاستيك. لا لا، راه صاحبتي غيدخلها البرد، راسك تخنقيها. انا نكركمها بالقراص. ولا لا لا، ما نديروهاش في القراص، خاصها تكون بحال هكا، ديرها بشي خنشه ولا شي بلاستيكه كتسد. اجي ندخلو لداخل، خلي هادشي هنا. باش تخنقيها، خاصك تخنقيها باش تطاوع. وين الدار غدا نبدا نجمع. يا لطيف، ما كنبغيش الشقة. ها انت القصباوي، ها انا وغادا نخشاها في ميكا. ايا برافو عليك. ما درتش ليها الزيت. ديري لها الزيت باش ما تلصقش يا شيماء. صبري صبري، الحمد لله الزيت بصح. شيماء. نعم. شيماء، وشيماء. نعم. وديري لها الزيت باش ما تلصقش الزيت، وديري لها الزيت باش ما تلصقش لك، راه غادي تكمل دليكها خميرتها وغادي تلصق لك. ها انت شوفي. تخمروا ما ديريش. يا راه غتخمر واخا ما فيهاش هذيك، غد ترخى. خليها ترخى، انا راني ترخيت وجاني النعاس. يلا الا ترخيتي وجاك الناس جيبي. اش غنديرو دابا قصباويه؟ دجاج. غادي ناخدو دابا البصله نقردوها.